دي sûrement جات جديدة. واش راكي لابسة هكا؟ وشعرك ما تعرفيش تمشطي شعرك. واش بيكي تغزي فيا؟ انا ماشي كيما انت، راني خير منك. مانيش نخزر فيه. واش قلتي؟ انا مانيش كيما انت، انا بابا يخدم في شركة، ماشي كيما انت باباك ما بيش شنو. وباكي زيدي تعاوديها. خيرت هاد le sujet parce que مالفا نشوف بزاف عباد يتنمروا على بزاف صحابهم، زعما كيما ما عندهمش دراهم، ماشي لابسين مليح، حوايجهم مقطعين. Alors هادوما كامل j'aime pas، يعني ما ننصحكمش نديروا هكا parce que حرام عليكم وراكم تاديو في الانسان اللي راكم تتنمروا عليه. علاش الناس يتنمروا كيما هكا؟ لو كان جاو في بلاصة الانسان اللي راهم يتنمروا عليه، est-ce que راح يحسوا واش راهم يحسوا؟ Est-ce que راهم يحسوا واش راهو يحس الانسان؟ Non، parce que ما راهمش في بلاصتو. Alors حبيت نقول لكم كامل s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، لي تشوفوا واحد هكا فقير ما عندوش دراهم، ماشي لابس مليح، شعره مكركب، ماشي شباب، حبيت نقول لكم بلي هذه كامل خليقة ربي، يعني ما نقدروش نضحكوا على الخالق parce que هو اللي خلقنا. تاني كيما قلت لكم ما لازمش نتنمروا parce que هذه ماشي حاجة مليحة وتقدر تضر الانسان اللي راكم تتنمروا عليه. وحبيت نقول لكم بلي ما لازمش نحكموا على المظهر من غلافه. هذا ما كان. Merci. Bravo Maria. ميرسي.